ولاية جديدة، حكاية جديدة. مرحبا بكم في مدينة الجسور المعلقة قسنطينة. المدينة هذه مبنية كما قلت على rocher كبير، هي بصح تبنت على يد الفينيقيين اللي كانوا مسمينها سيوا. من بعد جاو النوميديين وبدلوا لها اسمها على يد الملك سيفاكس، رجع اسمها سيرتا. نعم، اسمها ولا سيرتا. من بعد جات عليها بزاف ملوك واحد اخرين كيما الملك يوغرطا، الملك النوميدي. So هذه هي بلاصة بزاف شابه. ثاني كان جازو عليها الرومانيين هنايا، اني مدينة فيها حضارة بزاف بزاف كبيرة وتاريخ بزاف مهم وشباب. So enjoy it. طلعنا لهذا ال monument، قالوا لنا واقيلا اسمه monument de liberté، statue de liberté. كي لحقنا لقينا المئويه الحرب العالمية الاولى. Alors كي تجيو لهنا تلقاو كاع اسماء تاع اللي كانوا في هذيك الحرب، داروها احياء ذكرى ليهم. Voilà، هادوما l'original بالنحاس، après هادي نحاو تاع الصح وعاودوها بالخام، هما بصح كانوا هكذايا بالنحاس. Voilà، دوكا نروحو نشوفو ال monument côté الاخر، قالك مقابل directement la tour Eiffel. Bon باينة مش حتبان، فهمتوني. Come with me. 16 كيلومتر تبدل.